بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواتي متابعات قناة سلوى كروشي. استجابة لطلب إحدى الأخوات أقدم لكم اليوم طريقة عمل مئزر مطبخ طبليات تاع كوزينة بغرزة البوان فيلي. في البداية أعمل عقدة على الكروشي، ثم أعمل 52 غرزة سلسلة. اثنان وخمسين غرزة سلسلة للقاعدة، ثم أضيف 7 غرز أخرى، 3 للارتفاع. أضيف 5 غرز أخرى، 3 للارتفاع وغرزتين لبداية العمل، بداية الصف الثاني. اثنان وخمسين غرزة زائد 5 أي 57 غرزة. أترك 7 غرز ثم وأذهب إلى الغرزة الثامنة وأعمل غرزة عمود بلفة لأتحصل على مربع فارغ، ثم أعمل 3 غرز أعمدة بلفة، المجموع 4 أعمدة بلفة ليتشكل لدي مربع مملوء. ثم أعمل غرزتي سلسلة، ثم عمود بلفة على الغرزة الثالثة، غرزة السلسلة الثالثة في السلسلة القاعدية. أكمل العمل بطريقة المربعات الفارغة إلى أن أنهي السلسلة القاعدية لأتحصل على مربع فارغ، ثم مربع مملوء، ثم 15 مربع فارغ. أواصل العمل حتى نهاية الصف. أصعد الآن ب5 غرز سلسلة، ثم أعمل عمود بلفة فوق العمود، ثم غرزتي سلسلة، ثم عمود بلفة فوق العمود في الصف السابق، غرزتي سلسلة، ثم عمود فوق العمود في الصف السابق. أعمل حتى أتحصل على 7 مربعات فارغة بنفس الطريقة، غرزتي سلسلة وعمود بلفة. بعد أن عملت 7
مربعات فارغة. أعمل الآن مربعين مملوءين، أي عمود بلفة عمودين فوق العمود في صف سبق، ثم عمودين بلفة فوق السلسلة، ثم عمود بلفة فوق العمود بلفة في الصف السابق، ثم عمودين بلفة على السلسلة، وعمود بلفة على العمود في الصف السابق. هكذا أتحصل على مربعين مملوءين. ثم أعمل 3 مربعات فارغة بطريقة غرزتي سلسلة، عمود بلفة، غرزتي سلسلة، عمود بلفة، غرزتي سلسلة، ثم أعمل مجددا 7 أعمدة بلفة فوق مربعين فارغين من الصف السابق، أي أملأ مربعين فوق المربعين السابقين. عمود بلفة فوق العمود، عمودين بلفة على السلسلة، عمود بلفة فوق العمود، عمودين بلفة على السلسلة، ثم عمود بلفة فوق العمود، أي 7 أعمدة بلفة متجاورة. ثم أعمل غرزتي سلسلة، ثم عمود بلفة، ثم غرزتي سلسلة، ثم 4 أعمدة بلفة، عمود على حافة العمود السابق، وعمودين على السلسلة، وعمود بلفة على السلسلة الثالثة. هكذا عملية التزايد. أعمل غرزتي سلسلة ثم عمود ب3 لفات. ثم 7 غرز سلسلة، مايونلير، ثم عمود بلفة بريد، ثم عمودين بلفة على السلسلة بريد، ثم عمود بلفة فوق العمود بلفة في الصف السابق، ثم غرزتي سلسلة، ثم عمود بلفة، غرزتي سلسلة، عمود بلفة، غرزتي سلسلة، ثم 10 أعمدة بلفة، 7 منها فوق 7 للصف السابق، وغرزتين فوق السلسلة. قلت 7 أعمدة فوق 7 أعمدة في الصف السابق، غرزتي عمود بلفة فوق السلسلة، ثم غرزة عمود بلفة فوق عمود بلفة للصف السابق، ثم غرزتي سلسلة، أترك فراغ وأعمل عمود بلفة، ثم عمودين بلفة فوق السلسلة، أي في الصف السابق تركت 3 فراغات، في هذا الصف أترك فراغ واحد. عمود بلفة مجددا، أعمل 10 أعمدة بلفة، عمود بلفة فوق العمود، عمودين بلفة فوق السلسلة، و7 أعمدة بلفة فوق 7 أعمدة للصف السابق. هكذا الشكل واضح. غرزتي سلسلة، عمود بلفة، غرزتي سلسلة، عمود بلفة، غرزتي سلسلة، عمود بلفة،
غرزتي سلسلة، عمود بلفة حتى أتحصل على 7 مربعات فارغة. هكذا بعد أن عملت 3 صفوف أبدأ الصف الرابع الآن، أصعد ب5 غرز سلسلة، أعمل عمود بلفة، غرزتي سلسلة، عمود بلفة، وهكذا إلى أن أتحصل على 7 مربعات فارغة. ثم أعمل 4 أعمدة، 4 أعمدة بلفة، ثم أترك فراغ، 4 أعمدة بلفة، أعمل غرزتي سلسلة وأترك فراغ فوق عمودين، وأعمل 4 أعمدة بلفة، أي مربع مملوء، مربع فارغ، مربع مملوء. ثم غرزتي سلسلة، ثم أعمل 4 أعمدة، أترك فراغ، أعمل 4 أعمدة، ثم غرزتي سلسلة، أترك فراغ، وأعمل 4 أعمدة.